يا عدو الله، يا الفرطاس، يا الفرطاس وراك داير لنا في حروز. يا ها يا وجا استعرف يا جماعه، والله لا استعرف. خلوني نشوف نديرها بالطريقة تاعي ونشرحها بالدارجة كيما قال هو. بيب غوارديولا يعترف باللي رياض راه زعفان لما ما نلعبوش كل الاوقات هكذا، ومن بعد يقول لهم يخليني نلاحظ، يخليني نشوف الوقت اللي يكون زعفان، وراه يمزح غير la moitié، des fois même بالمزح ويقيسها له، parce que راه رياض. ما يا جماعة سمعوا يا جماعه، ايه انا عشت في سارسال، عشت 9 سنين في سارسال وين كان يسكن هو في كونازا. جا عندي خويا من البلاد قال لي ودي نخرج نسهر شوية باش ندخل جوية 3 تاع الصباح 4. Mais قلت له t'es malade، حاسب وراك تا؟ قال لي، قلت له لا لا مانيش هنا، انا خدام الليل كاع، كاع ما تزيدش تعاودها. والله غير imaginez خويا جا عندي ديتو عند الغاشيبات، parce que عارف سارسال فيها ما تسكوش. هذا رياض كبر فما، والناس مرنك ما تعرف والو، تجي تقول على رياض ما فماك عارف تعيش فما، déjà لازم تكون قوي. انا قوي قوي في كلش، هو خارج من فما. راني نقول لك خويا جا عندي ما خليتوش، والوقت اللي كان فما رياض دي عندها مده ملي كنت نسكن فما، ما تدخلش في الليل، ما يعرفوكش، والله العظيم ما تدخلها، اقسم بالله ما تدخلها. هذا حي من الاحياء في فرنسا، كاينين بزاف كيما هكذا وتعرفها الناس، ماشي غير تكون Gonesse ولا كاين بزاف. Par exemple في روبي ولا تدخل على 2 تاع الصباح ولا 3، ماكش وليد روبي، يرفدوك الجماعه. يبقى هذا خارج من فما، والناس تقول ما عندوش شخصية وضعيف قوي. يا ودي لا لا، ودي لا لا، يبغوا الناس يشوفوا الضرب ويشوفوا الشتم ويشوفوا، يا ودي كاع الناس كاع كيف كيف، كل واحد كيفاش يدير يعالج الامور تاعو. هو ورالو باللي انا راني زعفان منك، وش اللي راك ديرو معايا ماهوش عاجبني. كما وراها له، قال لك même كي يكون كي يبغي يمزح ويوريها له في المزح، يقيسها له باللي معاه ماشي هكذا، ماشي عدل واش راك دير معايا، c'est pas juste، c'est pas normal، راك تكسر فيا، راك تدقدق فيا. هذا هو المعنى تاع جوف رياض كي دارها له. وربي كما يعمل واحد يجي يصرحها للصحافه، قال لهم رياض راه زعفان، ولما يكون زعفان يوريها لي باللي راه زعفان، حتى لو يوريها لي بالمزح. Il n'est pas content رياض. رياض هذه تاع يروح ويرحل، يا جماعة قاعد هكا بال canapé يرحل، يا ودي وين يرحل؟ هو تاع امور هذه تاع يرحل، هذه الى يرحل كيما دار رحيم ستيرلينغ، لا غير يقعد. الى يرحل كيما رحيم ستيرلينغ، لا لا غير يقعد خير. هاو توضر كاع، زاد توضر كاع، كان شوية زاد توضر. او واعر هذه تاع تروح هكذا بزاف وتروح للنادي، ماشي سهل. هاو كيما صرا الماني، ها ماني، شوفوا ماني ما عجبوش الحال في ليفربول، راح لالمان، شو كي داروا له؟ Des fois les vestiaires ما يقبلكش، و des fois غرفة الملابس ما تقبلكش، تجي une star والله ما يقبلوك des fois، surtout كان عندك البشرة السوداء ولا عربي، والله ما يقبلوك. جماعة انا على بليس رانا في اوروبا وعلى بالنا، على بالنا comment ça se passe. يجي واحد افريقي ولا مغرب عربي يجي النادي ويكون une star، ما يكونش داير الاسم، لما يكون ما يكونش داير الاسم ça va، بصح لما يكون داير الاسم même دروك محمد صلاح ولا كون يروح هو كي راح الله ليفربول مازال ما دارش الاسم، كان فيه في الطاليان ماشي داير الاسم، وتروح لنادي واحد اخر ça dépend ما يقبلوكش في غرفة الملابس. هكذا على رياض، ها هو السر الماني، رياض على بالو اش راه يدير. واحد زايد هنا كبر هنا، الله راه عارف روحو اش راه يدير، راه عايش في الانجليز هادو مده، يعرف العنصرية اللي عاش في بلاد العنصريه، خرج منها من فرنسا، على بالو واش كاين في الانجليز، على بالو في سيتي واش كاين كي راه داير، راك فاهم؟ غادي تاع واش يلعبو، او قالها له بلا ما يقولها له، او قالها له، قالها له بالتصرف تاعو قالها له، وقال لك يدير هاك ما وريها له direct، ماشي jamais content، ويخليه ي remarquer ذاك الشيء حتى بالمزح، ويخليه ي remarquer هذاك الشيء. ومن بعد ولد الحرام شي يجي يدير la pommade، غوارديولا يجي يدير la pommade. La pommade شنو هي؟ اسمعوا مليح ها. Je suis tellement heureux pour رياض، راني tellement سعيد على رياض، يحب كرة القدم، il adore de jouer le football. عطى كلش لهذا pour ce club، هذا النادي. نتمنى يزيد يمد اكثر في المستقبل. يعني هذا السيد م renouveler له، فاهم، ويبغيه ولد الحرام. هو في question في كرة القدم، parce que renouveler له جماعه. نهار اللي كسروا له راسو، كانسيلو قال له تربح، رحيم قال له تربح، وجابرييل جيزوس قال له تربح. le seul اللي قال له قعد هو رياض. دروك mais ماشي يبغيه راح يتزوج به يا جماعه، يبغيه في ال football تاعو، يبغيه في ال football تاعو. على بالو باللي في الناس un artiste ي débloquer لك les matchs، وحنا نعرفوه رياض، les passes D، الاهداف اللي سجلها. هو مش مهاجم قلب هجوم، هو مهاجم ايمن، يعني يدير التمريرات الحاسمه. قليل وين يسجلوا الاهداف. هو عنده قوته ديك تاع يدير التمريره الحاسمه، و des fois يغير لك مجريات تاع مقابله، ما يدورش كاع مليح، يغير لك مجريات المقابله. وغوارديولا على بالو بهذه، il est conscient. غوارديولا يعرفوا مليح، وقليل ال joueurs اللي صبر عليهم كيما هذا. صبر عليه عامين باه جابو. كم حاسين le transfert تاعو في لايستر، العام الاول ما فراتش، حتى العام الزوج باش جابو. دروك هذا السيد حط عليه كلش، وجابو غالي ذاك الوقت، جابو ب 75 مليون ولا 73 مليون، كل واحد شحال يقول باش جابو. دروك هذه الاشياء عندها دور في الوقت اللي راه معاه. هو يبغيه، بصح c'est des choix tactiques، c'est des ورياض ماهوش عاجبو الحال. ورياض قالها له، وقالها له بلا ما يقولها له، بطريقة غير مباشره. وراني نقول لك الجرائد البارح: رياض يؤهل مانشستر سيتي، رياض يدي مانشستر للنهائي، رياض رياض رياض. البارح la tendance تاع تويتر numéro 1 وحده. البارح في التويتر لحق ال plafond، السقف. الدنيا قاعد تتكلم على رياض. والله لا دار، والله لاني والله جوية الوحدة تاع الصباح هو الاول، هو الفوق وحده، كاع هرب عليهم وحده. قليل اللي باش يلحقوا، واحد اخر باش يلحقوا موراه ما كاش اللي يهضروا عليه. رياض دارها، سقفها. دروك هاد الناس اللي كانت تقول رياض ما عندوش شخصية وكاع، نعلو بليس يا جماعه. ما تعرفش الانسان وتهضر عليه بهذه الطريقه، ما تعرفش حتى منين جاي. راني نقول لك المنطقة اللي جاي منها والله ما تدخل في الليل. هيا يعني صدقوني، اقسم بالله انا سكنت فما ونعرفها. هوك راني يقول لك خويا جا عندي، قلت له non، ça se passe pas comme ça ici. ها قلت تبات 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 في بلاصة واحدة اخرى، وخرج على روحك، سهر على روحك ودخل الوقت اللي ظل لك، بصح هنا لا لا. دروك رياض جاي من هذه، كيف هذه ما عندوش يخاف. دروك كاين اللي tout de suite يبين العنف تاعو، وكاين اللي لا، عنده طريقته. كل واحد كيفاش يدير ي gérer الامور تاعو ولا ي gérer المشاكل تاعو، كل واحد كيفاش. رياض ي gérer ها بهذه الطريقه، طريقه professionnelle، مؤدبه، حضاريه، يعرف كيفاش يدير يسير الامور تاعو. ما لحقش لهذه المرحلة غير هكذاك، ما لحقش لهذا المستوى غير هكذاك. ما طاولوش، ما صدقوش عليه. على بالو واش راه يدير رياض. تاع هذه الناس هكذا بالك راه يزيد تجرحوا، ça le blesse. هذيك يقولوا ما عندوش الشخصيه، وهو راه وراها له. غوارديولا اليوم تقرع قدام الصحافه، تقرع باللي رياض غير راضي اللي مانيش نلعبو، وراه يوريها لي، وراه يخليني نشوفها، وراه يزيد يخليني نشوفها حتى بالمزح. راك تشوف وين لحقت الامور. وراني نقول لك البارح الجرائد الانجليزية النار شعلت، التويتر النار شعلت، النار شعلت فيه البارح. ان شاء الله ربي يهدي يا جماعه، ان شاء الله والله يسقم روحه. خساره، خسارة كبيرة في كره قدم هذا. والله هذا normalement دير عليه فيلم، كيما قال لك دير عليه فيلم. خسارة تاع كره قدم هذا، ماهوش يلعبوا وعلى بالو باللي خسارة عليك غوارديولا. والله غير خسارة عليك، c'est du gâchis. والله غير c'est du gâchis ديرو في ال banc de touche هذا. هذا دبر راسك، ديرو في المنظومة تاعك، ديرو في ال système تاعك، ديرو. الله يسهل عليك، اصنع système على جال رياض، يدخل رياض فيه، تبغي ولا تكره. رياض صاحب القرار الاخير، صاحب اللمسة الاخيره، ما قبل الاخيره. هو قلال هذو اللعابه قلال. راك تشوف جريليتش كاع داك اللعب اللي يديرو، اللعب اللي يديرو، الناس تشوفو ي dribbler وكاع. اعطيني التمريرات الحاسمة والاهداف اللي راه يديرها، قليله بزاف. على الضغط الانجليزي، فودان عنده les statistiques تاعو خير من جريليتش، خير من جريليتش. C'est un attaquant، c'est pas un défenseur. كون هكذاك زاد شرا défenseur. علاش راه un attaquant؟ علاه كان يغير؟ علاه رحيم كان يخليه يلعب اكثر من رياض وما كانوش يسجل؟ لا. ما يحشيليش parce que كان دايرها مع رحيم. رحيم كان ماتش مورا خوه، ماتش مورا خوه، وما يديروش ال banc de touche. هاو زاد دارها مع جريليتش على الضغط الانجليزي، الضغط الصحاوي باش تخليه tranquille. هذه على بالنا بها، على بالنا بها.